يابا هسه راح نروح الماركت كاوفلاند وراح نتسوق ب30 يورو. جو اليوم شنو؟ شمس طالعة. يابا المواصلات مشكلة يوم السبت، بالقوة لقينا باص وهسه صعدنا بالقطار. Den Samstag bin ich schon in شفت بس شوفوا الجو، الجو خرافي ولا غلطة. Let's go. هدوء، بس شبقى شوية الشعر مخربط. يابا هذا ماركت الكوفلاند الرايحيله، ماركت كلش كبير، شلون الهايبر ماركت، يعتبر من اكبر واقدم الماركتات بالمانيا، وبيه حوالي 700 فرع بالمانيا. ناخذ لنا عربانه. يابا اخذت من هذا سعره مسوين عليه تخفيض، السعر اللي صاير بالاحمر هذا عليه تخفيض. شوف هسه الفرق، هذن كلها انواع مال زيت زيتون عليهن تخفيض. هاي لان اليوم سبت. يابا هذا زيت زيتون كليتن عليهن تخفيض. طب حياتكم شايفين طماطم مجففة؟ والله أول مرة تمر علي. هاي شنو هاي؟ هم طماطم مجففة. شوف هاي هنا الخضرة هيجي تاخذها هي والسندانة مالتها. هذا نعناع، هذا هنا فطر مجفف. يابا شنو الكوفلاند اليوم كل شي عليه تخفيض. شوف هاي الكرزات والفواكه المجففة، تدرون بيش قد احب الفواكه المجففة. هذا موز، موزات 60 سنت، يعني نص كيلو. هذا قسم المخبوزات، كاكا يدور خبز او صمون. ناخذ لنا خمسة. قصتين. خليه كرواسون. ناخذ لنا حبة، هذا سعرها، والكرواسون هذا سعره. بس شوفوا الشاي كم نوع، كومة كومة، حتى القهوة. مع الكاكاو بس ما ناخذ نوتيلا، مقاطعة، ناخذ هاي، هذا سعرها. نصعد للطابق الثاني. شوف ايش خالين هنا، خالين كاكاو ما ادري شنو. هذا الشيبس دائما لازم اخذ من عنده، كلش طيب. هذن الشوكولاتات، ناخذ لنا نوعية سويسرية. ويلي. طبعا للمعلومة علم سويسرا العلم الوحيد اللي يجي مربع. بس شنو لازم ننتبه الله، بس شنو لازم نقرا المكونات وننتبه كل زين لا يطلع بيها كحول او مشتقات خنزير. ناخذ لنا فلفل، كلش احب الفلفل انا ويا الاكل. هذا الجبن مالتنا اللي نسوي بيه قطايف، صدفت عليه عرض ممتاز، جبت هاي والثانية بالكاكاو، انا نفس السعر. شوف هذا الاختراع الغريب لي، اتوقع هاي بين مال خنزير والعياذ بالله، ما ادري. هسه اود اترجم هاي. جيت اخذ هذا البرجر، بس لاحظوا لي تاريخ الصلاحية، عقبه يخلص، فشنو ما ناخذه. هنا مال خنزير، كله مال خنزير. بس اريد اعرف شغله. هذا شنو؟ لحم بس. هاي هنا الحلا وهاي البيتزات. هذا ناخذ fingers. ها حب، هاي بط وهاي اسماك. شوف هاي الفعاليات اللي يسووها الاسماك، فيليه ما فيليه. اخذت شوية اسماك معلبة. هاي تونة 25 غرام بروتين، وهاي كأنها روبيان هيجي. ناخذ لنا بعد اثنين. باوع هنا، ما دام باوع هنا، باوع هاي كلها اسماك، اسماك معلبة. هاي هنا المعكرونات. شوف هاجر، نسويها على شكل تليفون ايفون شرط. يعني ناخذ طحين، ادوات منزلية، منظفات، شنو مال بايسكلات، ما بايسكلات. وهاي الفيتامينات كلها عليها تخفيضات. من تخلصون هذا الفيديو شوفوا هاي الحلقة، حكيت لكم بيها على الفيتامينات، حلقة كان بيها معلومات كلش حلوة. قبعات مال قبطان. لايقة؟ وانا الكابتن مالتنا، تحياتي للبطل السعودي. قبعات وحدية وتكرمون نعالات عليها الشعار مال ماركت كوفلاند. تخيل تمشي بشفطة عليها شعار مال ماركت، ما ادري احسها واقفة. بلوزات، كسارات، شوف كومك اشياء زينة هنا. قلت قبل لا اطلع اخذ من هاي البيتزا، 99 سنت. اخذها وانا اخلي عليها جبن وزيتون وصدر دجاج وبصل. شباب، هسه ننزل بعد. شلون حلو، خلي لك اياه هنا. انا عجبتني هاي الحركة. اخذ مشروب غازي، هذا سعره 60 سنت. ومن المشروبات الغازية، من الكحوليات والعياذ بالله. شوف، نسيت الحليب، هسه صاعد اجيب على مود القطايف. هذا حليب اتوقع بالشوفان، هذا سعره. وها هي هسه نروح. واحد. ماشي شباب، اخذ ذني، هذا سعرها. ما مبين طيبات بس حنشوف. تفضل. الكاك مجربها. راح نحاسب بين الغراض رايحين. بالعادة ماكو طسات، بس هاي لان منطقة هيك بيها كوم احياء سكنية، خالين هاي هيك صعدة ونزلة، يعني حتى ما تعتبر طسة. واحدة هنا وواحدة هناك. هناك ملاعب. بس شنو، ننتظر الباص حتى نرجع. ما يجي الباص ناكل ماطة. هنا خالد خواشيق لفلفنا هيك. شباب، سهمكم العافية، خرافية. نجرب هاي الشوكولاتة، يعني مو ذيك ال wow، بس انه عادي يعني طيب. والله على 2 يورو. توقعتها، والله توقعتها اطيب. الباص وصل، فديته وصل. صافي وفكر فيه والمزة فستق. اجا كاكا هاجر واخيرا، قال لي انتظرني بس اجيب مشروب طاقة، وصار له ساعة. هلا وصل، فديته وصل. شباب، خلصنا. اذا عجبتكم الحلقة لا تنسون تخلون like وتشتركون بالقناة وتشوفون الفلوقات الفاتن، وبس، مع السلامة. ورق زبدة، شوية زيت زيتون، شوية هواي. هاي اللي جبناها نخليها هنا. نخلي علبة كاملة تونة حتى نهكر القيمة الغذائية والبروتين وأوميجا 3 وكل شيء. شوية معجون طماطة، طبعا ما عليكم بالشكل، بالنهاية راح تطلع طيبة. رائح بصل وشوية فطر، وأخيرا الجبن. نجيب كمية محترمة نخلي. أنا موت عالجبن ويلي. وبعد جبن، شيل، دخل الفرن، سد. يلا بعد نطلعها. ايه، خليها هنا. يا شباب، سهمكم العافية. منهم جماعة فوبيا الثقوب. خذينا هاي شي. لا لا لا، تخرب تخرب. وهاي.